يقول لك إذا رب العالمين راد العبد يعصي الله والعبد تاب، الراوي يقول للإمام، يقول له زين الملائكة دروا هذا راح دروا راد يعصي، يقول الإمام شي يقول له؟ يقول له الله ينسي الملائكة. عجيب، يستر حتى عمن، يستر حتى على الملائكة، خاف باكر يلاقونه بالجنة هذا فلان الرأبت، حتى ذولا ينسون. شوف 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 الله شنو من أخلاق. شوف أخلاقه، شوف رب العالمين، شوف يقول له ستر على ذنبه وغطاه. أجي أرد أعصي الله مولانا ما حد يدري أبد، أسد الباب. يريد شنو؟ يريد يسوي معصية، يريد يسوي معصية، يسد الباب، يقعد وحده مدري شنو، الله يودي له الهوى من جوا الباب حتى لا يختنق ويموت. شوف باوع، الله يودي له الهوى من جوا الباب حتى لا يختنق ويموت. هسه يوم القيامة يعاتبه، يعاتبه، يقول له انت فلان يوم كذا ردت تسوي المعصية الفلانية، يقول له ايه، يقول له ليش سديت الباب؟ يقول له حتى ما يشوفوني فلان او اهلي او كذا. قال لك يعني تستحي منهم؟ قال له، قال له بس انا ما استحيت مني، انت استحيت من بشر طبيعي، استحيت منه، انت استحيت من اهلك، من اخوك، من اصدقائك، بس انا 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 ربك خليتني اهون الناظرين. والله احنا اذا ما الحسين ذاك اليوم يغطينا بعباته ويعبرنا سالفتنا يعني.